تجسيد العقل الموسع. كازنياك عن علم الأعصاب ووهم الذات المنفصلة. ألفريد كازنياك هو باحث حاصل على الدكتوراه في علم النفس السريري، وبالإضافة إلى أدواره الأكاديمية والبحثية والإدارية، فإن كازنياك معلم زين، ويشغل منصب رئيس مجلس إدارة مركز ومعهد يوبايا للزين في ولاية نيو مكسيكو في الولايات المتحدة الأمريكية. ألقيت هذه المحاضرة في 3 فبراير عام 2016 في مركز يوبايا للزين من قبل معلم الزين والباحث ألفريد كازنياك. ترجمها وأعدها لكم زاهر القاعي. في القرن 13 الميلادي كتب إيهي دوغن، وهو الجد المؤسس لمدرسة زن السوتو اليابانية، الكلمات التالية: العقل هو الجلد واللحم والعظام والنخاع. العقل هو إدراك الزهرة والابتسام. هناك وجودا للعقل وهناك وجود للا عقل. الأزرق والأصفر والأحمر والأبيض هم العقل. الطويل والقصير والمربع والمستدير هم العقل. المجيء والذهاب والولادة والموت هم العقل. السنة والشهر واليوم والساعة هم العقل. الحلم والخيال والزهرة الخالية هم العقل. الماء والرغوة وصوت رش الماء واللهب هم العقل. زهور الربيع وقمر الخريف هم العقل. كل الأشياء التي تنشأ وتتلاشى هي العقل. ما الذي يتحدث عنه دوغن؟ لقد اعتدنا في عصرنا الحالي على التفكير بالعقل كخاصية للذات، وبطريقة ما فإن هذا العقل محتوى في الرأس، ولهذا يمكن أن تبدو لنا كلمات دوغن غريبة وحتى غير منطقية. حتى وقت قريب عززت العلوم الغربية التي تبحث العقل طريقة التفكير هذه. قام علم النفس في المقام الأول بدراسة عقول الأفراد وما يحدث فيها عن طريق مراقبة ما يفعله هؤلاء الأفراد استجابة لأحداث محددة متحكم بها داخل المختبر. وهكذا فإن علم الأعصاب ركز على ما يمكن قياسه في الدماغ وأجزائه الفرعية. في المناهج النظرية سادت نظرية العقل الحوسبية، والتي تهدف لمحاولة فهم العقل من خلال منظور معالجة المعلومات والتمثيل الرمزي لها. لكن في السنوات الأخيرة بدأت هذه العلوم الغربية بدراسة العقل مستخدمة بعض الطرق المختلفة جذريا، ووصلت هذه العلوم إلى استنتاجات تقترب بشكل مذهل مما أعتقد أن دوغن كان يحاول إيصالها. في هذه المحاضرة أود استكشاف بعض هذه الآراء وآثارها على ممارسة الزين الخاصة بنا وكيفية عيشنا لحياتنا. قام جيل جديد من المفكرين المتمكنين من فلسفة وعلوم العقل بقيادة هذا التحول الجديد الذي أرغب في استكشافه. كان من أبرز هؤلاء عالم الأعصاب التشيلي الراحل فرانسيسكو فاريلا والفيلسوف إيفان تومسون. إن هذا المنظور الجديد لا يرى العقل على أنه حوسبة غير متجسدة وتمثيل رمزي للمعلومات، بل يراه متجذرا في التفاعلات الديناميكية للكائن الحي المتحرك ذو الحواس وبيئته. في أحد اللقاءات ذكرنا إيفان تومسون بما كشفت عنه هذه الأبحاث ضمن هذا النموذج التفاعلي الجديد، وهو ما يعرف بالميمات الأربعة للعقل. فالعقل وفق هذا المنظور متجسد ومتضمن ومتفاعل وموسع. أستطيع أن أضيف إلى هذه الميمات الأربعة ميما خامسة، وهي صفة خامسة للعقل: إن العقل متلاشي ومتغير باستمرار. ما الذي تشير إليه كل من هذه الصفات؟ العقل المتجسد. في الاقتباس الذي افتتحت به هذه المحاضرة
يشير إيه دوغن إلى أن العقل هو الجلد واللحم والعظام والنخاع. وهنا أعتقد أن دوغن يصف ما نسميه الآن بالعقل المجسد. غالبا يدرك معظمكم أن هناك عمليات عقلية معينة نشعر بها في الجسد. فعلى سبيل المثال، فإن العمليات العقلية التي نسميها المشاعر تتجلى في التفكير والإحساس باحتمالات الفعل الجسدي والتغيرات المحسوسة في الصدر أو البطن. بالإضافة إلى ذلك، فعند استخدام أجهزة مراقبة فيزيولوجية حساسة نجد أن التغيرات الطفيفة في نشاط العضلات ومعدل ضربات القلب ومستويات إفراز الغدد الصماء في الدم والعديد من الظواهر الأخرى تبدو وكأنها جانب من جوانب كل العمليات الإدراكية وكل عمليات التفكير. عندما تريني صورة لتعابير وجه معين، حتى لو عرضت علي هذه الصورة كومضة سريعة بحيث لا يمكنني الإبلاغ عن رؤيتها بشكل واع، فإن عضلات وجهي ستستجيب مقلدة تعابير الوجه الذي عرض علي. وإذا طلب مني التركيز على شيء ما في مجال بصري، فسوف يتباطأ معدل نبضات قلبي، بينما إذا طلب مني حل مشكلة حسابية ذهنية فستتسارع تلك النبضات. وهكذا يبدو العقل موزعا حقا في جميع أنحاء الجسد وليس محصورا فقط في الدماغ. علاوة على ذلك، يبدو أن عمليات كهذه تمثل ما يشار إليه في البوذية بالنشوء المشترك المترابط، ولا يعني ذلك ببساطة أن العمليات العقلية تبدأ في الدماغ وتؤثر على النشاطات في باقي أجزاء الجسم فحسب، بل ترسل هذه النشاطات الجسدية أيضا ردود فعل إلى الدماغ في حلقة شبه مغلقة تميز كل ما نسميه بالأنظمة المعقدة. إن التغيرات الجسدية، وسواء كنا واعين بها أم لا، تؤثر بما نختبره. عندما يخفق قلبي، فإن هذا الخفقان يشكل أحد مكونات تجربة الخوف. إذا قام أحدكم بتغيير وضعية جسدي بطريقة معينة، فمن المرجح أن أشعر بالانجذاب إلى شيء ما، بينما إذا رتب أحدكم وضعية جسدي بطريقة مختلفة، من المرجح أن أشعر بالنفور من نفس الشيء. لقد فهم غوتاما بوذا وجميع الأسلاف المستنيرين أن العقل متجسد، وفهموا أيضا دور التدريب على الانتباه اليقظ للتجربة الجسدية من أجل الوصول إلى التحرر. إن اليقظة الجسدية أو الحضور هو الأساس الأول من بين الأسس الأربعة لليقظة التي علمها بوذا. إن الدراسات الحديثة في علم الأعصاب تشير إلى أن التفاعلات ثنائية الاتجاه التي تؤثر بشكل متبادل بين الدماغ وبقية الجسم قد تكون ربما ضرورية من أجل نشوء أي تجربة واعية. العقل المتضمن. نحن ندرك جميعا أننا نعيش ونتحرك، ونحن متضمنون في سياقات فيزيائية واجتماعية مختلفة، ولكننا قد نكون أقل إدراكا بالتفاعلات المعقدة التي تؤدي من خلالها العمليات الذهنية إلى ظهور هذه السياقات، والتي تنشأ بنفس الوقت نتيجة لهذه السياقات. هنا أيضا سأستحضر كلمات دوغن التي بدأت بها: الماء والرغوة وصوت رش الماء واللهب هم العقل، زهور الربيع وقمر الخريف هم العقل، كل الأشياء التي تنشأ وتتلاشى هي العقل. من وجهة النظر البوذية للنشوء المشترك المترابط، فإن العقل يقوم من جهة والسياق من جهة أخرى في تكوين بعضهما البعض. لكن كيف يمكننا فهم هذا من خلال تجربتنا اليومية؟ إن التجارب الحديثة التي تتضمن الظاهرة المسماة تأثير استعادة الانتباه تقدم مثالا. لقد مررنا جميعا بتجربة نقص الانتباه ونقص التركيز بعد مضي فترة من العمل الشاق، لكن إذا توقفنا عن هذا العمل وقمنا بالسير في الغابة أو في الجبال أو على شاطئ البحر أو في حديقة طبيعية، فإننا نستعيد قدرتنا على الانتباه ويمكننا العودة مجددا إلى هذا العمل الشاق. ولذلك فإنه ليس مستغربا أن التجارب وجدت نفس هذا التأثير على القدرة على الانتباه واليقظة، لكن هذه التجارب نفسها وجدت أن المشي في حي في مدينة لا يؤدي إلى استعادة الانتباه. كما يمكن تقديم العديد من الأمثلة الأخرى لتأثيرات السياقات المختلفة
على الانتباه والإدراك والمزاج والعمليات العقلية الأخرى. ومن جهة أخرى فإن ما ينشأ في العقل يؤثر على انتباهنا وإدراكنا للسياقات الفيزيائية والاجتماعية. وهكذا نرى أنه لا انقسام أو انفصال بين العقل والسياق، إن استمراريتنا الذهنية تؤدي إلى ظهور السياق، وهي تظهر نفسها كنتيجة للسياق. العقل المتفاعل. كتب كوان هسيو شاعر التشان الصيني خلال عهد أسرة تانغ في القرن التاسع الميلادي قصيدة بعنوان كتبت في الجبال. تقول هذه القصيدة: عندما نبدأ بإنشاد القصائد مثل المجانين ترقص كل قمم الجبال، وبمجرد أن نضع الفرشاة في العمل فحتى السماء تصبح مجرد زينة. بالنسبة لي ولكم فإن المتعة هي في الفعل. ملعون أنا إذا كنت أهتم بالموهبة. عندما ينشد كوان هسيو وأصدقاؤه القصائد في الجبال بجموح ترقص القمم، وغير واعين بأنفسهم يخطون بالحبر على ورق الحرير فينشأ العالم بأسره، وتظهر السماء كزخرفة، وفي هذه الأفعال يتحقق الفرح. أعتقد أن كوان هسيو العجوز استوعب العقل المتفاعل. استغرق الأمر 12 قرنا أخرى للعلوم الإدراكية للحاق بالركب. لقد رأت العلوم الإدراكية في القرن العشرين الأفكار والصور والقرارات والظواهر العقلية الأخرى كأشياء يتم حسابها، كتمثيلات لمعلومات في الدماغ، محصورة بين الإحساس كمدخل والحركة أو الفعل كمخرج. الإحساس والإدراك والتخطيط والأهداف وقرارات التصرف كان ينظر إليها على أنها منظمة في تسلسل خطي سببي أحادي الاتجاه. إن المنظور الجديد للتفاعلية في العلوم الإدراكية يعيد النظر في هذه الفكرة بشكل جذري. إن الكائن الحي يتفاعل مع العالم الذي يعيش فيه، وإن فعل هذا الكائن الحي المؤثر والمتجسد في العالم يشكل إدراكه. ومن خلال هذا المنظور فإن الفعل المتجسد يشكل جذر كل العمليات الإدراكية. نحن نعقل ونفهم وننشئ العالم المحسوس والمدرك من خلال أفعالنا داخله. يمكن القول أننا ننشئ الطريق أثناء فعل المشي. في دراسة نشرت في مجلة Health Psychology في عام 2014 تم الطلب من المشاركين الجلوس إما بشكل مستقيم أو بشكل متهدل، ثم قام المشاركون بالإجابة على سؤال يحاكي مقابلة عمل، وهذا عامل تجريبي محفز للتوتر. وقام المشاركون بعدها بالإجابة على سلسلة من الاستبيانات. مقارنة مع الجالسين في وضع مستقيم، فإن إجابات الجالسين بشكل متهدل تشير إلى تدني احترام الذات والمزاج بشكل ملحوظ، ومستويات أعلى من الخوف. لقد أثرت وضعية الجلوس حتى على محتوى إجابات المقابلات، وكشف التحليل اللغوي للمقابلات أن الجالسين بشكل متهدل كانوا أكثر سلبية في إجاباتهم. يمكننا رؤية بذرة تجربتنا الواعية في العمليات الأساسية في التمثيل الغذائي الخلوي والحركة الخلوية البسيطة. نحن لسنا كائنات تقوم فقط بالفعل كاستجابة للعالم، بدلا من ذلك فإننا نأتي نحن والعالم بأسره إلى الوجود من خلال الفعل. العقل الموسع. في عصر التكنولوجيا الرقمية الذي نعيشه يمكننا أن نجد العديد من الأمثلة على العمليات العقلية التي تتجاوز حدود الجسد. عندما نجري عملية بحث من خلال موقع جوجل على جهاز كمبيوتر من أجل العثور على معلومات محددة، أو عندما نطلب من سيري على الآيفون العثور على عنوان ما، فإننا جزئيا نستعين بمصادر خارجية من أجل تنفيذ عملية عقلية تعاونية مترابطة. نحن والجهاز الحاسوبي نعمل معا بشكل مشترك من أجل تفعيل عملية عقلية. بالطبع لم يظهر العقل الموسع فجأة مع ظهور أجهزة الكمبيوتر الرقمية. لطالما استخدم البشر الورقة والقلم لحل العمليات الحسابية الطويلة، وما زلت أمتلك مسطرة حسابية كانت رفيقة دائمة في سنوات دراسة الثانوية. في كل من هذه الأمثلة يؤدي العقل المتجسد بعض العمليات، بينما يتم أداء بعض العمليات الأخرى من خلال مصادر خارجية تسمح بالتلاعب بالوسائط التي تقع خارج الجسم. يتفاعل قسما هذه العمليات بشكل تبادلي واعتمادي ضمن نظام مزدوج مشكلا عقلا بحد ذاته. في القرن الثالث عشر الميلادي عبر دوغن عما نسميه العقل الموسع عندما كتب: عندما تركب قاربا فإن جسدك وعقلك ومحيطك معا يشكلون الفعل الغير قابل للانقسام للقارب. الأرض كلها والسماء كلها يشكلون الفعل الغير قابل للانقسام للقارب. لا يتسع العقل في الفضاء فحسب،
بل يتسع أيضا في الوقت. أسلافنا الجينيون وأسلافنا الثقافيون والذين تم نقلهم إلينا كجينات وميمات لا يزالون على قيد الحياة من خلال تجربتنا وأفعالنا في الوقت الحالي، وهم يؤثرون بشكل مترابط في عقولنا ووجودنا. العقل المتلاشي. سأقدم قليلا من التفصيل بما يتعلق باقتراحي للميم الخامسة الإضافية، وهي العقل المتلاشي. هنا أقترح ميما خامسة إضافية للعقل، وهي صفة العقل المتلاشي. فسواء أثناء تأمل الزن أو أثناء تدريب الانتباه اليقظ في حياتنا اليومية، نجد أن الاستمرارية العقلية في حالة تغير دائم. إن هذا يسمى بعدم الثبات أو النيشة في لغة بالي. يشكل اللا ثبات جنبا إلى جنب مع عدم الرضا أو المعاناة دوكا، ومفهوم اللا ذات أناتا، العلامات الثلاثة للوجود حسب البوذية، أو ما يسمى الخصائص المشتركة بين جميع الكائنات الحية. إن حقيقة اللا ثبات كانت واضحة بشكل لافت للنظر لبوذا، وإن هذا المفهوم ليس أقل وضوحا بالنسبة لعلوم العقل الحديثة، كما هو موثق في الدراسات التي تستخدم مجسات لقياس النشاط العقلي العشوائي، وذلك عبر الهواتف الذكية الموصولة بمواقع البيانات الكبيرة. إن العقل ليس شيئا أو مجموعة من الأشياء كما نتصوره في بعض الأحيان. إن العقل عملية متغيرة باستمرار، والتي تنتج تفاعلا متجسدا يتم تحديده بشكل مشترك ومترابط ومتضمن في سياقات فيزيائية واجتماعية، ويتم توسيعه في الزمان والمكان. ما هي أهمية هذه الأفكار والمفاهيم؟ وما هي الآثار المترتبة على ذلك؟ ما هو الاختلاف الذي تحدثه وجهة النظر التي تسمى الميمات الخمس في تدريب الذهن الخاص بنا وفي الطريقة التي نعيش بها حياتنا؟ أعتقد أن وجهة النظر هذه تساعدنا على رؤية الوهم بوجود نفس أو ذات منفصلة ومستقلة ومستمرة. نحن نستخدم تعابيرا من قبيل أفكاري، مشاعري، إلى آخر ما هنالك، ويمكن أن نتصرف كما لو أن هناك شيئا ملموسا تنتمي إليه هذه العمليات العقلية. يمكن القول إن قدرتنا على تخيل هذه الذات كشيء ثابت وإسقاطها على احتمالات مختلفة في المستقبل كان لها فوائد تطورية، ومع ذلك فإن تشييع هذه الذات المتخيلة كما أدرك غوتاما بوذا وجميع الأسلاف المستنيرين يؤدي إلى عدد لا يحصى من حالات التعلق أو التوق أو النفور. هذه الرغبة الشديدة بشيء ما أو النفور من شيء آخر يشكلان الصعوبات التي نواجهها في تجسيد أو تحقيق الطريق الثماني للأفعال الأخلاقية واليقظة والحكمة التي تساعدنا على التحرر من معاناتنا. إن عيش مفهوم العقل على أنه متجسد ومتضمن ومتفاعل وموسع ومتلاشي يتطلب أكثر من مجرد الفهم النظري. نحن نتفاعل ونختبر هذه العمليات العقلية المتفاعلة والناشئة بشكل مترابط في أعماقنا، ومن خلال ممارسة الزازين وممارسة اليقظة الواعية خلال كل يوم. وعندما يتم إدراكها بطريقة مجسدة حقا، تسمح هذه الميمات الخمسة للعقل بتجربة اللا ذات، كما كتب معلم الزن الياباني سوين شاكو في مطلع القرن العشرين في كتابه الخطوات الأولى في الزازين: قم بتحليل باحث عن نفسك. اعلم أن جسدك ليس جسدك، إنه جزء من جسد الكائنات الحية. عقلك ليس عقلك، إنه ليس سوى جزء من عقل الكل. يمكننا أن نلاحظ بشكل مباشر أننا لسنا كيانات مستقلة ومنفصلة ومتواصلة الوجود. يمكننا أن ننتبه إلى تجربة العمليات المتغيرة باستمرار لهذه الأنا، ويمكننا من خلال الانتباه المجسد أن نجرب أن نكون مترابطين ومتأثرين بكل شيء ومؤثرين في كل شيء أيضا. يمكننا أن نلاحظ استمراريتنا العقلية عن قصد، وأن نشعر بالتجسد مدركين الأحداث والميول تجاه الأحداث، وملاحظين غنى السياقات الفيزيائية والاجتماعية التي تنمو عن تغيير مستمر. إن التصرف والعيش باستقامة وتوحيد العقل والحياة الواقعين داخل السياقات المادية والاجتماعية التي تنتج عن العقل وتحدده وتؤثر به بشكل مترابط، فإننا نفعل التحرر من السبب الجذري لكل أشكال المعاناة. ما علمه بوذا ليس فلسفة ميتافيزيقية وليس مجموعة من المعتقدات حول طبيعة الواقع. وكما حاجج ستيفن باتشلر فإنه بدلا من 4 حقائق نبيلة، فإن بوذا قد علم تفعيل التدريب
على مهمة ذات 4 جوانب. الجانب الأول فهم عدم الرضا في تجربتنا في هذا العالم. الجانب الثاني التخلي عن ردة الفعل في كل من الظروف المرضية وغير المرضية. الجانب الثالث مشاهدة توقف ردة الفعل من خلال الانتباه. والجانب الرابع تفعيل الطريق الثماني. لا يتعين علينا الارتباط بهاتفنا الذكي أو جهازنا اللوحي كأشياء منفصلة عنا تجبرنا على التحقق من البريد الإلكتروني أو الرسائل النصية أو تحديثات الفيسبوك. ولا يتعين علينا اكتساب ما يسميه أخصائي العلاج الطبيعي النيوزيلندي ستيف أوغست آي هانش، وهو انحناء في الرقبة أو العمود الفقري نتيجة استخدام الهواتف الذكية، مع عواقبه على كل من العمود الفقري وعلى العقل الذي يصبح خاضعا وخائفا كردة فعل. أثناء ممارستنا للوعي بجسدنا نتعلم أنماط هذا الجسد وحكمته وأساس الحرية في اتخاذ الخيارات. إن مفهوم الكارما، سلسلة السبب والنتيجة اللانهائيان، لا تسمح بوجود إرادة حرة حقيقية، لكن بإمكاننا التدرب على ما أحب أن أسميه حرية قول لا واختيار تصرفاتنا والعيش باستقامة أكبر. يمكننا أن نجسد بشكل كامل ما نفعله، وأن نشارك بتحديد السياقات التي تتضمننا بشكل واع، ويمكننا أن نكون حاضرين ويقظين حتى أثناء تجسيدنا للعقل الموسع من خلال تقنيات التكنولوجيا.